بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للسباب بمنك، فأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور أثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وأثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل فكبروا تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يده الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما. إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير ما حاجة بي إليه عظيما وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وسفك عن ظلمي وسترك على كبير عملي وعلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي أتمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك
عرفتني من إجابتك فسرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا بجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه لك فإن أرتعني أتبت بجهلي عليك ولعل الذي أرتعني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا رب إنك تدعوني فأبلغك وتتحبب إلي فأتبتغض إليك وتتردد إلي فلا أقبل منك كان ليتتم ولغلك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك فرحم عبدك وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجر الفلك مسخر الرياح خالق الأسباب ديان الدين رب العالمين الحمد لله على علمه بعد علمه والحمد لله على غفره بعد قدرته والحمد لله على طول عناته في غضبه وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الأسباب للجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادل ولا شبيه يشاكل ولا ظهير يعضد قهر بعزة العزة وتواضع لعظمة العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا أعصي ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكم من موهبة هدية قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني علي عامدا وأذكره مسبحا الحمد ولا يغلق بابه ولا يرد صاحبه ولا يخيب عامله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين
وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع عاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وأمارا وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويتم ولا يتعب ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وامينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأذكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسرى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتهنى وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة وأهل الكرامة علمك من خلقك اللهم صل على علي أمير المؤمنين ووسي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين وصل على السبتي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهاد المهدي وججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائما اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمن والعدل المنتظر وهفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم
مجال الداعي الى كتابك والقائم بدينك استخلفوا فلان كما استخلفت الذين من قبل مكن له دينا الذي ارتزيته لا أبدله من بعد خوفي أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعزه وأعزز به فانصره وانتصر به فانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الهم مخافة أحد من الخير اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهلها وتذل بها النفاق وأهلها وتجعلنا فيها من الدعوة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فأمنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم المن به شعفنا واشعف به صدعنا وارتق به فتقنا وكفر به قلتنا وعزز به ذلتنا واغن به عائلنا واغذ به مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به أسرنا وبيد به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجه به تلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سهلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤول وأوسع المؤتي اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على أدبك وأدبنا إلى الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة غددنا وشدة الفتن بنا وتداور الزمان علينا فصل على محمد وآله فإنا على ذلك بفتح منك تؤجل وبذر تكشف ونصر تعز وسلطان حق تظهر ورحمة منك تجلل نار
عافية منك تلبسنا برحمتك يا أرحم الراحمين.